بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر. ألهاكم التكاثر. ألهاكم التكاثر. ألهاكم التكاثر. حتى زرتم المقابر. حتى زرتم المقابر. حتى زرتم المقابر. حتى زرتم المقابر. كلا سوف. كلا سوف تعلمون. تعلمون. كلا سوف تعلمون. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف. ثم كلا سوف تعلمون. تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. علم اليقين. كلا لو تعلمون علم اليقين. كلا لو تعلمون علم اليقين. لترون لترون الجحيم. الجحيم. لترون لترون الجحيم. الجحيم. لترون الجحيم. لترون الجحيم. ثم لترونها. ثم لترونها. ثم لترونها ثم لترونها عين اليقين. عين اليقين. ثم لترونها عين اليقين. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. يومئذ عن النعيم. ثم لتسألن. ثم لتسألن يومئذ يومئذ عن النعيم. عن النعيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.